فأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. فأشهد أن الصلاة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من يشركون. الله اللهم صل على محمد وآل محمد وبارك على محمد وآل محمد وارحم محمدا وآل محمد كأفضل ما صليت وبارك وترحم على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. وصل اللهم على جميع الأنبياء والمرسلين پیکر مطهر شهید بشرا سادات حسینی خامنه‌ای، شهید مصباح الهدی باقری کریم و شهید زهرا حدادآبه. الله أكبر.
للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات توفيق رحمتنا ولدينهم بالخيرات مثل جماعة العاشرات مثل جماعة الخطيئات ونرتب السيئات حسنات مثل جعلهم اللهم إنا لا نعلم منهم إلا خيرا فأنت أعلم بهم منهم اللهم إن كانوا محسنين فجد في إحسانهم وإن كانوا مسيئين فتجاوز عن سيئاتهم اللهم احفظهم ممن يتولون ويحبون وعذبهم ممن يتبرؤون منهم ويبغضون اللهم ألحقهم بأهلهم وأصلح بينه وبينه وارحمنا إذا توفيتنا يا إله العالمين اللهم اجعلهم في أعلى الليل واحفظ على أعقابهم في الغابرين واجعلهم من شهداء محمد صالح الطاهرين وارحمهم وإيانا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم عفك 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 الله أكبر نماز الذکر کسی دو سال میخواهیم به جدا خانه دقت میکنیم به دقت کسی غیر غالب السلام السلام الصلاة الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله واحدا أحدا فردا صمدا مكروما دائما أبدا لم يتخذ صاحب ولا ولدا وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على دين ربه فلو جبهه وأشهد أن الصلاة واجبة لا ريب فيها وأن الله لم أصر من اللهم صل على محمد وآل محمد وبارك على محمد وآل محمد وارحم محمدا وآل محمد كأحسن ما صليت وبارك ورحم على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد وصلى الله على جميع الأنبياء والمرسلين والشهداء والصديقين وحسن أولئك رفيقا اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات توفيق اللهم بيننا وبينهم بالخيرات إنك على كل شيء قدير الله أكبر اللهم ننهض لأبدينا اللهم ننهض لأبدينا فننهض سنة فسنة لبينا اللهم ننهض لأبدينا